وصفتنا اليوم أكلة نباتية ليبية وهي العسلوز. مكوناتها نبتة العسلوز أو ممكن نستخدمه ورق الكمون الأخضر وجزر وقرعة حمراء وكسكسي حبة متوسطة. نقرضوا العسلوز متاعنا ونحطوه يغلي في طنجرة الكسكاس. نحطوا الجزر والقرعة الحمراء يغلوا في طنجرة بروحهم. نحببوا الكسكسي متاعنا بشوية مية وزيت وملح ونحطوه على الكسكاس يبوخ. نفرموا خليط الجزر والقرعة مع إضافة الملح. الصلصة الحمراء تتكون من زيت وتومة وكشيكين طماطم حكة، ملح وكشيك فلفل أحمر وبزار وكزبر وكروية. نحطوا العسلوز على الكسكسي ونقلبوهم كويس. نحطوا عليه من الصلصة الحمراء وخليط القرعة والجزر ونقلبوه. ناخدوا 4 ليمات نعصروهم ونصبوا العصير فوق العسلوز مع شوية زيت زيتون ونقلبوهم. نخلطوا اللي قعد من الصلصة الحمراء مع خليط الجزر والقرعة ونحط فوق العسلوز عند التقديم، ونزينه بشريحة ليمونة. صحتين وعافية.